انا قررت قرار الله اعلم هندم عليه ولا. انا قررت ان انا اجيب كلب. دلوقتي احنا رايحين يعني اللحظه الحاسمه ان احنا نجيب الكلب. طبعا انا ما قلتش للاولاد عشان عايز اعمل لهم مفاجاه. هم احنا عمالين نتكلم بقى لنا كذا يوم، هنجيب، طب هنجيب امتى، طب مش هنجيب، يعني مش ثابتين على حاجه. انا خلاص قررت النهارده ان انا هروح. كلمت الناس قلت لهم انا هاخد الكلب ده. بقالنا سنه الاولاد نفسهم في كلب. كلب مش لعبه بقى المره دي، كلب حقيقي يتحرك كده حوالينا في البيت، حيوان. واكتر حد من الاولاد كان حابب جدا الفكره دي ونفسه فيها قوي وبيعبر عنها كل شويه هو يوسف. يوسف نفسه في كلب يبقى صاحبه. What? It's a dog. Did you get anything for it? You like it? Yeah. Are you happy to have a dog though? No. Why? Because it might eat all my teddies. حنين هي الشخص الوحيد دلوقتي في البيت اللي مش حابب الكلب، بس انا متاكد ان هي تحبه. بما ان حنين هي اكتر حد يعني مش حابب موضوع الكلب، فقررنا ان احنا ناخدها دلوقتي ونخليها تيجي تشتري حاجات للكلب عشان تتعود عليها. دي بوب باجز عشان هنا في انجلترا لو انت خارج بره ومعاك الكلب لازم يبقى معاك شنط صغيره تحط فيها اول حاجه محتاجين نجيبها هو الليش اللي بتتربط على رقبته. طبعا كل الحاجات اللي موجوده في المحل، اكل، شرب، العاب. ما تركز شويه هتلاقي ان عالم الكلاب ده عالم تاني خالص، بيهم الشامبو والجيل وكل حاجه. الكلاب طلعت مكلفه يعني بسم الله كده. مبدئيا في مبلغ اتصرف. هو انت اعمل حسابك ان انت معاك كلب يعني عيل جديد، كل بقى حاجاته اللي هو محتاجها تجيبها له. طيب خليني اوريكم الحاجات اللي احنا جبناها سريعا. اول حاجه طبق ياكل فيه. ثانيا دي بسكوت اللي هي الحاجات اللي هو المفروض ان هي تبقى الحلويات بتاعته. ده الاكل بتاعه، تحس ان هو صورته على كل الحاجات. ده الكولا اللي قلت لكم عليها اللي هيلبسها دي. ده زي الشيت كده بيتحط على الارض، ده عشان هو يعمل عليه حمام، بيتعود ان هو يعمل حمام على الحاجه دي طول ما هو في البيت يعني. دي كوره عشان يلعب بيها، ودي برده كور ثانيه يلعب بيها. هتتظبط. احنا قررنا ان احنا نسميه زيجي. زيجي تعالى زيجي. اللي عارفني كويس عارف ان انا يعني للاسف مفيش بيني وبين القراءه عمار. حاولت كتير بس يعني الموضوع ما بيكملش، لحد ما احيانا كده بيجي لك رسايل تقول لك ايه، ما تجرب كده تقرا، يعني الموضوع ممكن يطلع حلو. كنت في لندن الاسبوع اللي فات وبالصدفه شفت تاكسي وعليه علامه كان مكتوب عليها لو انت ليك في اي حاجه او مهتم بحاجه فده معناه ان انت ليك في القرايه. هنا بقى جه استوقفني موضوع الكلب دلوقتي، ان انا بقيت مهتم بالكلاب. خلاص انا بقى عندي اهتمام، انا بقى عندي كلب، فانا مهتم ان الكلب ده بيعيش ازاي، عايز ادربه، بياكل ايه، بيعمل ايه، الحاجات دي كلها محتاج هعرفها ازاي؟ مفيش غير طريقه واحده، ان انا اجيب كتاب عن الكلاب وابدا اقرا واعرف وافهم اكتر عن زيجي. دي اول وجبه هياكلها زيجي. ايه رايك بقى؟ فكره ان يكون عندي كلب في البيت حاجه انا يعني ما كنتش بفكر فيها لحد مؤخرا. بدات افكر انا يعني كلب حلو، ما نجيب كلب تاخده وتطلع تجري يلعب معاك شويه، يبقى في كده طاقه ايجابيه بتتحرك في البيت وبتلعب وبتاع ومش عارف ايه. بما ان احنا ان شاء الله يعني مش ناويين ان احنا نخلف تاني. انا صاحي مخصوص بدري عشان يعني اللقطه دي اتحكى لي عليها بس ما شفتهاش لسه، عشان انا دايما بصحى متاخر بعد الاولاد. فاتحكى لي ان رد فعل زيجي لما بيشوف يوسف الصبح بيبقى غير، فانا خليت يوسف يستنى جوه ما يطلعش لحد ما اظبط اللقطه دي. يوسف تعال. زيجي بص مين؟ زيجي كان يوسف وحشه ما شافوش طول الليل. sit down يوسف sit down. بيلعبوا مع بعض، ده الحب بقى.
ده بقى الحماس بتاع القرايه. انت ما بتشتريش كتاب واحد، لا انا رحت جبت كتابين عادي جدا، بس هما كتابين مهمين صراحه. اول واحد هو اسمه ايزي بيزي بوبي سكويزي، ده للكلاب اللي هي الصغيره زي مثلا سن زيجي. وبعد كده لما بيكبروا شويه بيبقى دوجي سكويزي، ده نفس الكاتب هو اللي عامل الكتابين دول، اعتقد عامل برضو واحد تالت. ولكن هي الفكره كلها ان كل سن ليه حاجات معينه انت محتاج تعرفها عشان تعرف ازاي تتعامل معاه. ده اول حمام لزيجي، واحده واحده بس. بص دخلنا مع يوسف عشان يوسف هو اقرب واحد ليه ف يطمن يعني. اول غسيل عربيات لزيجي. من الحاجات اللي اتكلم عنها الكاتب هنا في الكتاب ان الكلاب في السن الصغير او عامة يعني بيبدأوا يدوروا على مكان يابزورب الحمام بتاعهم. يعني ايه؟ يعني اي مكان بيمتص المية او اي حاجة هم بيعملوها. فعشان كده طبعا هو ما شاء الله اول كام يوم دول هو شغال على السجادة بتاعتنا. اكتر مكان عمل عليه حمام هو السجادة دي. طبعا مش قادر اقول لكم قد ايه الكلاب بتحب الجزم والشباشب. طبعا لا الجزمه دي ومسك فيها مش عايز يسيبها، يعني جزمه قديمه عندنا سايبينها له، بقت اللعبه بتاعته حرفيا. يوسف قاعد بيقرا الكتاب بتاع الكلب عشان عايز يعرف اكتر عنه. So I kicked off with that before. What you reading? Why do you read it? So I can learn about my dog. حنين دلوقتي بقت خلاص صديقة زيجي. Do you like زيجي؟ Yeah. فكرة ان هم مش سايبينه في حاله، يعني هو نايم صاحي هم معاه، ما بياخدش وقت لنفسه. يا جدعان سيبوه يريح شوية. الموضوع في الحقيقة مرهق حبتين، يعني انا ما كنتش متوقع كده، ولكن هو بالظبط ان انت يبقى عندك كلب صغير زي ما يكون عندك طفل جديد، هو نفس الفكرة. بتغير له مش عارف عمل حمام كل شويه محتاج يعمل حمام، كل شويه محتاج ياكل، لازم يبقى عينك دايما عليه على طول، بتشوف هو بيعمل ايه، هل هو محتاج يعمل حمام مش محتاج، الكلام ده كله. حيوان في البيت هتبقى مزنوق شويه ان انت مش عارف تخرج قوي، او في اماكن مش هينفع تروحها بعد كده. في قرارات كتير هتتاخد الفتره اللي جايه على اساس هذا الكلب. احيانا كده بيجي لي لحظات بقول انا عملت في نفسي كده ليه؟ الكلب بقى متعلق بيوسف جدا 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 لدرجة ان بدأ ان يوسف اصلا ما بقاش يعمل حاجة وبقى يقضي كل وقته مع الكلب. في الحقيقة خلاص زيجي بقى فرد من العيلة، يعني هيعيش معانا ويتعايش، وهنعيش في حب وسلام، ونحاول نقرأ اكتر عن الكلاب ونفهم زيجي اكتر. والاعلان اللي كان مكتوب على التاكسي بتاع لندن اللي هو لو انت ليك في حاجة يبقى ليك في القراية، ده حملة عاملاها مدينة عربية، هي مدينة الشارقة في الامارات، بتحث الناس على ان هي اصلا تبدا تقرا وتهتم بالقرايه. حاجه صراحه حلوه جدا انت تشوف دوله او تشوف مدينه بذاتها مستغله الحاجه دي، مهتميه جدا ان هي تنشر ولو حاجه بسيطه وهي القرايه، لان القرايه على قد ما هي بسيطه ولكن طبعا العائد بتاعها والفايده بتاعتها كبيره جدا. طبعا واحد هيجي يسالني انت كنت في لندن بتعمل ايه، اقول لك الفيديو اللي جاي من لندن. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي.